انا هبطت بلا ما نخبر الخاوة. صعيبة الحالة في الجبل، صعيبة ياسر. درت الشيء اللي كان لازم يندار يا ابني. والله خبيث يا مجرم، انت عارف انت تساوي الدراري ماشي. راك لازم نروح للجدرمية سجل روحي. يدوك يسقسوك يحطوك ارهابي تائب. عندي حاجة تهمك بزاف باغي تسمع. شكون انت؟ انت تمنو terroriste، كلب تمنو. اركب. راح نجيبهم. اركب. كيفاش تعرف l'adresse تاعي؟ كيفاش تعرف اسمي، اسم بنتي؟ ماشي انا اللي قتلت بنتك. هاهم ليك 10 ملايين وحنا رايحين نعطوك الدراهم اللي طلبتهم. بنتي وين راهي؟ بنتي اللي اديتوها لي. ما جعل ربي يغفر لك برك.